اكزات شام sound. وضع البلد ميت، محطوط عليه قرفة، الولد عم يعيط طلعوني من هالغرفة، ابن الضابط عم يصيط ما لقوا له حرفة، صار الدولار اغلى مني وما لقوا له صرفة، طرفة بده الاطرش يسمع وما يحكي، والاعمى لازم يشوف يا اما لازم يبكي، الاخرس لازم يسكت يا اما يروح يشكي، لو قلت هالبلد الحيط كان بيحكي. انا ماني عم غني لاي طرف سياسي، اثنيناتهم قتلوني ووطولي راسي، نجمتين وثلاث نجوم يا محلى هالبلد، صارت حياتنا مثلث مثل جبنة ابو الولد، جمعناهم صار عنا مطر بلا غيوم، فتحنا اوتيل سميناه 5 نجوم، ما حدا بيوقف حدا غير يلي بده يتصور. عرفت ليش هالبلد ما رح يتطور؟ دقة موزونة عال beat برصاصة رح تلدع، وصلت رقاصة قناصتي رح تخلع تفلع، خبر سياسي بحكي بس حراري، قوس قزح كامل ما بيجتاز حتى جداري، بنطاق العودة الدنيا غبار رمادي، دفتك بايدي مثل حقد معبى بسوادي، ما بتناسب تيجي تسوي معي اكبر غلطة بعمرك، شفت داعش عندهم بنات ارضى. يا بنت بتمرق لازم نقيس خصرة، لو كانت من عنا او من جبهة النصرة، ليش مين من عنا؟ ما في حدا معنا، لو ضليت عم غني البلد ما بيسمعنا، رغم انه ما في حدا حاول انه يمنعنا، منقدم خطوة بتلاقي 10 عم ترجعنا، حبة تحت لسان لتخفف من العصبية، صارت معشوقة البلد مثل الوقفة على الكازية، لازم يطلع لك هدية كل ما تحمل الروسية، اعضاء نسائية بده دكتور نفسية، البلد هي هي صار الحشيش بالصيدلية، كيلو اللحمة اغلى منها بثلاث ارباعه لية. في تاريخ العرب الحديث والمعاصر تحت ال 18 فاذا انت قاصر، دقة موزونة عال beat برصاصة رح تلدع، وصلت رقاصة قناصتي رح تخلع تفلع، خبر سياسي بحكي بس حراري، قوس قزح كامل ما بيجتاز حتى جداري، بنطاق العودة الدنيا غبار رمادي، دفتك بايدي مثل حقد معبى بسوادي، ما بتناسب تيجي تسوي معي اكبر غلطة بعمرك، شفت داعش عندهم بنات ارضى.